مرحبا، أنا ميشا موشي، واليوم موضوعنا عن الطبيعة وجمال الطبيعة. مين كان بيتوقع إنه اللون الأخضر يلبق مع اللون الأزرق السماوي والأزرق الفاتح؟ مين كان بيتوقع إنه لون البحر يتمايل بين اللون الأزرق واللون الأخضر؟ مين بيتوقع إنه أوقات البحر لما نحن على الشط نتأمله منشوفه كأنه عليه زيت؟ ومين كان بيتوقع انه على غروب الشمس تنعكس على لون البحر ويتحول لون الازرق ويبلش يميل شوي شوي للون البرتقالي؟ مين بيتوقع انه هالقد الطبيعة حلوة وهالقد الالوان اللي فيها رائعة وبتلبق مع بعضها وبتنمزج مع بعضها؟ ربنا خلق لنا هيدا الطبيعة وهيدي الالوان، خلق لنا العشب والشجر والبحر. على قد ما أنا بحبكن بطلب منكن انكم تحبوا الطبيعة وتحافظوا على جمال الطبيعة. ما تشوهوها، ما تقطعوا الأشجار، ما تحرقوا الشجر كمان والغابات، وحافظوا على نقاوة لون البحر وما ترموا فيه الأوساخ. بتمنى منكم تحافظوا على البيئة وتحبوها على قد ما أنا بحبكن. ملتقانا مثل العادة لدقيقتين بس.